يا واش الاساطير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم الدراري واحد النسخة ديال ال Xmod، ما غتخيلوش المميزات اللي فيها. هذه هي اول نسخه ديال serveur ال Xmod اللي فيها headshot تلقائية وفيها 3D، فيها جميع المميزات، وكذلك جميع السكينات كيبانوا في الداخل ديال ال game. كذلك الرقصات كاملين وال Evo والاسلحة كيبانوا لداخل ديال ال game. المهم الباقي غادي نخلي لكم مفاجاة تكتشفوها في الداخل ديال الفيديو، ودير اشتراك باش يوصلك ديما الجديد، و let's go. غادي تلقاو الدراري الروابط في التليجرام اولا القناة تاع الواتساب. المهم ملي غادي تشارجيهم تجي لل download تلقاهم هنا. غادي نديرو اول حاجة استخراج ال Free Fire Max. المهم ديال ال Xmod راه ضرورية هذه الا بغيتي يخدم ليك ال headshot وكلشي. وغادي نديرو استخراج الملف ديال ال Xmod، نديرو ليه استخراج تا هو. دابا غادي نديرو تثبيت ال Free Fire Max. راه هاد Free Fire Max معدله ماشي تاع Play Store. المهم راه غادي تلقى الرابط تاعها في التليجرام، غادي تلقى ال logo ال miniature تاع الفيديو وتحت منها الروابط ونفس العنوان تاع الفيديو. وكالدراري غادي نديرو لها التثبيت ونتسناوها حتى تانستالا. هنايا قالوا لك فحص، غادي نكليكيو على مزيد من التفاصيل ونديرو التثبيت بدون فحص. هنا يطلبوا منا نديرو ال password، درت البصمة وبكا كتكون تانستالات. تم التثبيت بنجاح. ملي غادي نجيو نبيو ندخلو ليها راه غادي يخرجونا direct. بلاتي انت تشوف، انت خرجونا منها. غادي نكليكيو عليها ضغطه مطولة، غادي نجيو لعند المعلومات ديالها وغادي نديرو ليها السماح بالظهور فوق التطبيقات ضرورية. كما كتشوفوا عطينا السماح بالظهور فوق التطبيقات. دابا غادي نمشيو غادي ندخلو direct. هنا غادي نعطيو هاد الصلاحية. كما كتشوفوا هي ال panel بانت معانا، يعني راه خدام en marche. دابا الدراري غادي نفتحوا حساب جديد، ولكن ما تفتحوش الحساب ديالكم الاساسي باش ما يتباناش لكم. اللهم اني قد بلغت الدراري راه فيه ال ban، يعني ما تثقش وما تخدمش الحساب تاعك الاساسي. غادي نتسجلوا بحساب ضيف، تقدر تسجل في فيسبوك ولا جيميل، ونديرو بدء. وكالدراري ملي غادي تطلع لكم هاد الواجهة هادي، الا طلع لكم هاد الاشعار هذا، غادي نمشيو نركبوا الملف باش يخدم لينا directement. وكالدراري واخا طلع لكم هادي ماشي مشكل. وكالدراري الخطوة التالية هي نركبوا الملف. هادي راه بقات خارجه معايا هادي تاعت ال panel، ماشي مشكل ما تركزوش عليها. دابا غادي ندخلوا للملف ديال ال Xmod اللي هو هذا، راه درنا ليه استخراج وخرج لنا هذا الملف مكتوبة فيه الدجال FF. غادي نكليكو عليها ضغطه مطولة وغادي نديرو ليه نسخ، نكليكو الفوق ذاكره الجهاز، نجيو للاندرويد data. الا ما طلعوش لك الملفات هنايا تاكد انك مخدم شيزوكو باش يبانوا لك الملفات. OK غادي ندخلو Free Fire Max وغادي نكليكيو على files ونحطو الملف ديالنا هنايا في هاد البلاصة، وبكا كنكون ركبنا الملف ديال ال Xmod. نرجعو عاوتاني دابا ندخلو ل Free Fire Max. وكالدراري دابا نكليكيو على بدء. كما كتشوفوا دابا قالوا لينا نديرو تفعيل ال ID باش يدخلونا ل serveur Xmod. نمشيو دابا الدراري نهزو هاد ال ID هذا اللي مكتوب بالخضر ونديرو ليه التفعيل. وكالدراري هذا هو موقع تفعيل الحساب. عاد ديك الساعة غادي نمشيو نديرو تفعيل ال damage باش ملي نضربو ال headshot يتحسب لينا ال damage. المهم تبعوا معايا الخطوات كاملين الدراري. غادي نكليكو على تابع بدون ديسكورد. دابا نفعلو الحساب باش نقدرو ندخلو ل Xmod، ونرجعو خطوة ونعاودو نكليكو على تابع بدون ديسكورد، نديرو اغلاق تابع بدون ديسكورد. هنا غادي نحطو ال ID ديالنا، نديرو بحال هكا، نرجعو خطوة، نديرو لصق ال ID ونديرو تابع بدون ديسكورد. نتسناو هاد 8 ثواني هادو يدوزو. المهم ملي ديوكم لشي اعلان نرجعو خطوة اللور باش ما تبقاوش معطلين تما. نرجعو direct نعاودو نكليكو على ياكمول. ولا continuer على حسب اللغة اللي داير نتايا. نتسناو هاد الثواني هادو يدوزو، نديرو هنايا متابعه. ملي غادي نكليكو على هاد المتابعة غادي يديونا الاعلان، نرجعو منه directement ونتسناو هاد الثواني عاوتاني يدوزو. بقاو لينا جوج خطوات، نكليكو عاوتاني على يكمل اولا continuer ولا متابعه على حسب انت شنو يتكتب عندك تما. نتسناو هاد 5 ثواني، كليكو على يكمل وبكا كنكونوا فعلنا الحساب. دابا الدراري غادي نمشيو مباشرة نفعلوا الدمج باش بلا ما نضيعوا عاوتاني الوقت ندخلوا ل Free Fire ونخرجوا. OK الدراري، let's go. OK الدراري، هذا هو الموقع ديال تفعيل الدمج. هنا ما غاديش نديرو تابع مع ال Discord، غادي نديرو تابع مع جوجل، يعني غادي نتسجلو بجوجل. نختارو ال Gmail ديالنا نتسجلو به ونديرو متابعة، وبكا كنكونو دخلنا لهنايا. غادي نحطو ال ID ديالنا. تاكد معايا انك حطيتي ال ID ديال ال X-Mod، حيت راه غادي خصك دير لي confirmer. وكنحطو ال ID ونديرو ارسال للبريد. OK الدراري، كما كتشوفوا هما صيفطوا لينا دابا في هاد ال ID هذا. غادي نمشيو دابا ندخلو لل X-Mod باش نديرو confirmer. OK الدراري، كما كتشوفوا حنا دخلنا دابا لل serveur X-Mod. المهم راه السكينات كاملين كاينين، كيبانوا في ال game، الرقصات كلشي كاين. دابا غادي نمشيو نفعلو الدمج. غادي نجيو الدراري للبريد في الفوق، ها هي هاد البريد هذا اطلع لك هي الاولى، اتكليك على هاد confirmer، ها هي اللي باللون الاخضر، اتكليك على confirmer، تسنى هاد كيلي هادي تدوز، وبكا كيكون تكونفيرما معاك. ودابا نرجعو للموقع ديال تفعيل الدمج، نرجعو ليه دغيا باش نجيو عاوتاني لهنايا. من بعد ما ديرو confirmer غادي دير refresh، يعني دير اعاده تحميل الصفحة، ولا كليك على لقد تحقق، وبكا غادي يدخلوك directement لهاد الصفحة هادي. غادي تطفي هاد الوضع الامن، ها هو هاد الوضع الامن، هاد البطونه هادي غادي تطفيها ودير ابطال. صافي بكا كيكون تفعل لك الدمج. هنا عندك شي اعدادات الا بغيت تبدل العدد تاع الجواهر ولا ال gold ولا تحكم في الحساب ديالك، داكشي اللي بغيتي تزيد ولا تنقصو. المهم حنايا المهمة ديالنا هي نطفيو هاد الوضع الامن باش يتحسب لينا الدمج. OK let's go الدراري، دابا نمشيو لل serveur X-Mod ونجربو الدمج وال headshot وكلشي easy. و let's go الدراري، بعدا نشوفو شنو عندنا في هاد ال serveur هذا. غنضربو طليله على الخزنة. كما كتشوفوا جميع السكينات، جميع الرقصات، كلشي كاين. غادي ندخلوا لل game الدراري نجربوا ال headshot ونشوفوا المميزات كاملين اللي كاينين في هاد ال panel هذا ولا في هاد ال serveur X-Mod. المهم راه سالا ليا ال charge وطفى ليا التليفون، لقيت الجولة وصلت 3-0. المهم غنشعلو هاد 3 البطونات الاولين هادو، غادي نشعلو فيهم هاد 3 هادو ولا 4 كاملين ماشي مشكل، غير هو في الصف الثالث. المهم هادي راه ديال ال switch تقدر تطفيها، هادي تاع ال switch كيتسويتشا. فهاد الصف الثالث تقدر تشعل فيه جوج بطونات، ديك الثالثة ما تشعلهاش حتى يخرجوك، اما الباقي تقدر تشعلهم بكل اريحية. المهم ال headshot دابا راه خدام، نقدروا نمشيو نجربوه. OK ال zone جات، نمشيو نجربوه. let's go نشوفو الا تلاقينا هنا شي واحد. OK كما كتشوفوا الدراري ال aim خدامه en marche. المهم هذا ما كاين في هذا الفيديو الدراري. الا عجبكم هذا النوع ديال ال serveur X-Mod كتبوها لي في التعليقات نكثر لكم منه، وكل مرة ينزل تحديث غادي نحط لكم directement، نبدا نجيب لكم النسخ ونحط لكم، ونتلاقاو في فيديو جديد. ما تنساش الاشتراك باش يوصلك ديما جديد، و peace.